أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا عملات العالم. سنتحدث في هذا الفيديو عن الشكل ال12 والأخير لعملة مصر المستخدمة حالياً بجميع أنحاء العالم، فئة 5 جنيهات، وسنتعرف على كل شيء عنها. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديوهات مع أصدقائكم الذين يحبون العملات ومهتمين بها، واكتبوا لنا رأيكم بالفيديو في التعليقات، وأخبرونا عن العملات التي تستخدمونها حالياً، وعن العملات القديمة الموجودة لديكم، وعن العملات التي تريدون التحدث عنها في الفيديوهات القادمة، لأننا سوف نخصص مكان لبيع وشراء العملات، وسنقوم بالرد عليكم طوال الوقت. هيا بنا نبدأ. كان مكتوب في الجزء العلوي للعملة: البنك المركزي المصري، و5 جنيهات مصرية، بتوقيع محافظ البنك محمود أبو العيون. وعلامة ال5 جنيهات المصرية، وكان مرسوم عليها مسجد بن طولون أو مسجد أحمد بن طولون. والمسجد الطولوني هو أحد المساجد الأثرية الشهيرة بالقاهرة. أمر ببنائه أحمد بن طولون مؤسس الدولة الطولونية سنة 877 ميلادياً بمدينته الجديدة القطائع، ليصبح ثالث مسجد جامع بني في عاصمة مصر الإسلامية بعد جامع عمرو بن العاص الذي بني في الفسطاط، وجامع العسكر الذي بني في مدينة العسكر. ورغم أن مسجد عمرو وبن العاص لا يزال موجوداً، إلى أن المسجد لطولون يعد أقدم مساجد مصر القائمة حتى الآن لا حتفظها بحالته الأصلية، بلا مقارنة مع مسجد عمرو بن العاص الذي توالت عليه الإصلاحات التي غيرت معالمه. شيد المسجد فوق ربو صخرية كانت تعرف بجبل يشكر، ويعتبر من المساجد المعلقة، وهو أحد أكبر مساجد مصر، حيث تبلغ مساحته مع الزيادات الخارجية حوالي 6.5 فدان، وقد بني على شكل مربع مستلهم من طرز المساجد العباسية، وخاصة مسجد سامراء بالعراق الذي استلهم منه المنار الملوي. يقع المسجد حالياً ميدان أحمد بن طولون بحي السيدة زينب التابع للمنطقة الجنوبية بالقاهرة، ويجاور سوره الغربي مسجد سرغتمش الناصري، فيما يجاور سوره الشرقي متحف جايور أندرسون. وفي الوجه الخلفي للعملة ظهر عليها في المنتصف حبي، وهو واحد من أبناء حورس الأربعة المرتبطين بالأواني الكانوبية وحفظ أحشاء المتوفى عند تحنيطه. وحابة هو إله النيل عند الفراعنة المصريين القدماء، ومعناه السعيد أو جالب السعادة. تقول كثير من الكتب الموثوق بها أن النيل إله يدعى حاب، غير أنه للنيل الجغرافي اسم آخر النهر وهو ترو، ولو راعينا الدقة أكثر فإن النهر العظيم ترو ومنها ظهرت كلمة ترعى. هو الاسم الذي أطلق على المجرى الجنوبي العظيم، كما أطلق اسم الأنهار على فروعه في الدلتا، ولم يكن حعب مجرى مياه مؤله، وإنما كان روح النيل وجوه الحراكي، أي أنه كان فيضان المياه النابعة من نون أصل الرطوبة، أي رقعة المياه البدائية المترامية الأطراف التي أقصيت عند الخليقة إلى حافة العالم، والتي كان نهرها هو المجرى الدائم واهب الحياة. وكان الفيضان هو مجيء حعب، وكانوا يصورونه على هيئه شخص بدين منبعج البطن ذي ثديين متدليين، ولونوه بلون أخضر وأزرق، أي بلون مياه الفيضان، وكان عالي الجسم طويل الشعر أشبه بصياد السمك في المستنقعات. وتقول التراتيل والصلوات الحابة أبو الآلهة الذي يغذي ويطعم ويجلب المؤونة لمصر كلها، الذي هو بكل فرد الحياة في اسم قرينه، اللي كانوا يأتي الخير في طريقه والغذاء عن بنانه، ويجلب مجيئه البهجة لكل إنسان. إنك فريد، أنت الذي خلقت نفسك من نفسك دون أن يعرف أي فرد جوهرك. وكانت تقام كل عام عند موضعين: واحد كهف حعب في مضيق قرب أسوان، 2 بيت حابة على مقربه من القاهرة، فيقذفون في النيل الكعك وحيوانات الضحية والفاكهة والتمائم لتثير قوها الفيضان وتحافظ عليه، وكذلك تماثيل الإناث لتثير إخصاب النيل العظيم فيفيض في أمواج عاتية معطيا الحياة للأرض. وكان مكتوب عليها بالأعلى سنترال بانك اوف ايجيبت، أي تعني البنك المركزي المصري، و5 باوندز أي تعني 5 جنيهات. أهلا بكم متابعين قناة عملات العالم.
نتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم وأنكم قد استفدتم منه. ونحن نتطلع دائما لاقتراحاتكم، لذا لا تترددوا في كتابة تعليقاتكم حول العملات التي تريدون التحدث عنها في الفيديوهات القادمة. شكرا لكم على مشاهدتكم هذا الفيديو. نتمنى أن يكون قد نال إعجابكم، ونلتقي في فيديوهات جديدة على قناتنا عملات العالم.